تنكسر فترة، بس تاكد ان هذا الانكسار هو اللي راح يقويك بعدين، علشان لما تبدي تدش باي علاقة ثانية انت خلاص صار عندك تحصين لنفسك ضد اي الم عاطفي ممكن بيوم من الايام يرد عليك. سمعتي الناس اليوم وهي قاعدة تسولف، كل واحد منهم قاعد يقول لك انا ما اقدر اكمل هذه الاغنية لذكرى مرتبطة بشخص، سواء غادر الدنيا ولا سواء غدر فيه ولا سواء خلاه يعيش كلمات اللي الاغنية. يبي يقاوم يقدر، لا تقولي ما اقدر، هي سالفة ان انت ما تبي، انت عجبتك الحالة وراح تستمر عليها، تبي تطلع منها بيدك مو بيد احد ثاني. اذا انت ما قويت نفسك ومشيت نفسك صح وبالطريق الصح راح تتم منكسر طول عمرك. شوف نفسك بالمنظره، هذا انت الانسان؟ مو كل انسان عنده قوة في انه يسيطر على مشاعره مثل ما انت متخيله، في ناس اضعف من الريشة، في ناس خفاف جدا امام مشاعرهم وقلوبهم شفافة زينب، اذا انجرحت الجرح يكون وايد عميق. وانت عبالك الشخص القوي شي طلع من الارض وصار قوي؟ ياما انكسر وياما تعب وياما تعب على نفسه زيادة، وتم لليوم ينكسر ويوريك انه قوي، يمكن هو مكسور من داخل.